أحمر موضوع القتل. موهبة جديدة وقعت عليها وسائل إعلام النظام السوري والمحطات الإيرانية الناطقة باللغة العربية، فاستغلت وجودها على مدار أشهر حسب ما استدعت الحاجة. حسام شعيب أطلق عليه المعارضون لقب الشبيح المتعدد المواهب، حير متابعي تلك المحطات بمواهبه المتعددة. المقصود هو محور المقاومة بأكمله، فتارة أطل عليهم ككاتب ومحلل استراتيجي، وأخرى كخبير عسكري، وطورا كضليع في الشأن السياسي، فاستضافته فضائيات النظام على أنه باحث في الشؤون السياسية، وتارة أخرى على أنه كاتب ومحلل سياسي. شعيب صادف أيضا أنه شيخ ودكتور في الشريعة وعالم دين، فأطل مرتديا عمامة المشيخة في العديد من المناسبات، واستضيف على أنه داعية إسلامي، وخرج مرة يستعرض بحوثه في الشؤون الإسلامية، وتارة أخرى يدلي بتصريحات كعضو في تجمع يسمى باتحاد علماء بلاد الشام. هو أيضا بعيدا عن بحوثه في مجال السياسة والدين، يمارس في أوقات فراغه هواية مراقبة مواقع التفجيرات ومسارح الجرائم الإرهابية، فصادف أيضا أنه ظهر على الفضائية السورية، ولكن هذه المرة كشاهد عيان. وقائع تقول المعارضة أنها توضح كذبا وتزييفا وتلفيقا وافتراء، تمارسه صراحة وعلانية محطات إعلامية تدعم نظام الأسد في حربه ضد الشعب السوري. حسام جبالي، العربية.